ومرحبا بك نسيبي في كازا. وترحب بك جنة نسيبي، وتراك على الرصاد. وهاد الدجاج هذا اش غنجيبو لكم محمر؟ وان شاء الله راه غيعجبكم الحال وغنديكم للبحر تبردوا. وانتم اخويا عندكم البرد، ولكن راه ماشي بحال العروبية. وهالكاكم ميديتي. والله ال humidité ولا ديك الحرارة اللي عندكم في العروبية، وراه كنا كنمشيو عندكم كنا كنطيبوا، والاكثريه في الصيف. اويلي غا سكتي، ندمت حتى جيت في الكار، كون جيت في الكار ويلي احسن ليا. علاش مالك اختي فاطمة؟ ما نقولش لك اختي لمياء، ها اللي كتبدل ولدها les couches، ها اللي كيتقيا، ها اللي جايب معاه البيض مسلوق. ما نقولش لك واحد الريحة كتولي خانزه والصهد صهد صهد صهد. المهم اختي فاطمة هو انكم وصلتوا بخير وعلى خير، نتمنى تلقاو راحتكم معنا. وان شاء الله هادشي اللي كنتمناه. ناري على زحام عندكم هنايا، كي كنديروا تعيشوا هنا؟ واش غادي نديروا اختي فاطمة؟ راه هذه هي كازا عامرة بالطوموبيلات وال circulation، فين ما مشيتي كاين الزحام. والمهم اختي لمياء انا جبت لك اختي عاد دجاج الرومي، انا عارفك ما عندكش مع البلدي. علاش اختي فاطمة عذبتي راسك؟ اصلا راه المدينة ولا فيها كلشي. المهم هو انكم جيتوا بخير وعلى خير. كنتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم. وصافي بركة من الهضرة دابا، يلا نديكم ترتاحوا في الدار. يلا خليك. مرحبا بك اختي فاطمة. كيفاش كتقدروا تعيشوا هنا؟ هاد الدار صغيرة، راه دايرة بحال الصندوق ديال الوقيد. ولفتي تواسع على فريسة، ولفتي العروبية تواسع والفيرمات. اش عندكم اصاحبي؟ ضيق اصاحبي، صندوق القيد اصاحبي، جيو عندنا اصاحبي تعيشوا معانا. ها هي تقول لك هذه هي دارنا، واخا صغيرة فيها كلشي متيول وكل حاجة حاطينها بلاصتها. وعاوتاني اختي راه العروبية راه ما كتقارنش بالمدينة، راه كما قال لك راجلك راه العروبية راه فيها تواسع، راه ما كتقارنش هنا. عاوتاني نقول لك اختي مرحبا بك. وخويا حنا فين غادي نعسو؟ فين غادي نرتاحو؟ حنا راه جايين عيانين. وشوف نسيبي، انا فرش ليا غير في الارض، مادام راه عارف انا راه في الدوار ديما كاينه فرشها في الارض. طيبونا شي براد ديال اتاي. اويلي على نفرشو لكم في الارض، راه وجدنا لكم البيت فيه كاع داكشي اللي غادي تحتاجو. راه قلت لها تفرش لكم البيت اللي فيه السقيل على حساب الصداع ديال الدراري اللي كيكونوا في الزنقة باش ترتاحوا مزيان. اويلي على السقيل، الملل اللي هربت منه في العروبية نجي نلقاه هنا. لا اختي راه ما كاين لا ملل لا والو، دابا راه كاينين اغلبية ديال الوقت هنا الناس راه calme، راه كيبغيو يرتاحوا وكيبغيو شحال من حاجة. راه مازال غنخرجك غنديك للبحر، غنديك مازال بزاف ديال البلايص، ارتاحي دابا وغنخرجك. شوف نسيبي، انا ما بغيت الناس لا والو، بغيت كنديني la phare، ديني جامع حسن الثاني، ترى البلايص كيقولوا زوينين تمايا. ديني واش ديني ولا ما دينيش؟ ويلي نسيبي نديك، علاش ما نديكش؟ ارتاحوا دابا وغادي نخرجك. اختي فاطمة يلا معايا دابا نديك البيت اللي وجدنا لكم، ارتاحوا كما قال لكم محسن، هو راه غادي يديكم كاع البلايص اللي بغيتو. واخا لالا، يلا نوض عبد العزيز نوض رجاح. نوض. السلام. كي غادي مع المحل غادي محركة شوية ولا والو؟ وبخير اخويا، احنا غاديين ضريبة ضريبة، واخا القضية باقا شوية مقتوله ولكن الله يجيب التيسير. ولكن انت فيك كنتي غابر صافي تعطلتي بزاف. انت راه جات الخوادري وراجلها ومشيت لقيت ليهم في المحطة، وراك عارف راه من طاكسي لطاكسي. واش كتقول فيها وانت مقلق؟ مالك؟ راه خصك تفرح، راه اختك هذيك جات عندك. خويا اختي راه فيها المشاكل، راه من نهار ماتت الوالدة راه هي ولات باغا تلعب فيها دور الام. وانت التهاني يا صاحبي، انت باها وهي امك، وغادا القضية ديالكم خوت زعما، هادشي ما يقلقكش. اخويا راه خفتها تولي خالقه ليا المشاكل مع اختك. ويلي يا صاحبي، انت راه غادي تعرف تتصرف، الخوادري راه ما تلقاش معاها مشكل، يعني ليا راسك. عارف نسيب، انت راه الله يعمرها دار، اختك حتى هي الله يعمرها دار، وخليني ندخل عليه البس. يلا نشوفوا هادشي. يلا ضرب الزي الرسمي واجي تخدم. ندخل نقرب الدجاج للداخل. ضيافك، الدار ساقله. اويلي اختي صوفيا هضري بشوية راه مازال ناعسين. ناري ما عرفتش كيفاش غادي نديرو ندوز معاهم هاد الايامات، يخليها على الله وصافي. علاش مالهم ياكم يلاه جاو؟ ايه سكتي راه ما شتيش مني يلاه دخلت وهي تتعيب ليا الدار صغيرة، الدار هادي الدار هادي، يخليها على الله وصافي. جاية بعجاجتها. ايوا هادو راه هما les appartements ديال كازا، دابا يولفوا ما تكعي ما والو. والله ما كاعيه انا ما والو، راه تيبقى فيا هي راجلي هو اللي ما تنبغيش يتقلق وصافي. انا عارفاك صاحبتي كيف دايرة وغادي تحكمي في الجو، ما نخافش عليك. هاني انا صاحبتي نكون كاع قادرة كيفاش نتحكم في الوضع، ولكن راه ما شتيش انت داكشي اللي شفت انا قبيلة، راه السيدة تتحرج في خوها قدام راجلها. بحالاش هاد الاحراج هذا؟ لا يوريك اختي صوفيا، راه حنايا ملي تنكونوا جالسين اي مشكل هي صغير تطردو هي كبير، بغات دوز ليا باي طريقه ما فهمتش علاش. شوفي هادو راه غير ضياف كيف ما قلت لك، غيوصل معاك شوية وغيمشيو. صافي صاحبتي كيف ما قلتي ليا غادي نصبر وصافي. يلا تخليك حبيبي مع شقاك، انا راه غادي نمشي. سني نوصل معاك حتى لحدا الباب. لا صافي ما كاينلاش. واتفقنا هاد العشاء هذا كنا كنت في العربيانه مع 8 درت وساليت ونعست. مرحبا بكم وقبلوا علينا. بسم الله. قولي ها. وبنينه هاد المريقه والله يعطيك الصحة لمية شي زينات زيد شي حاجة اخرى وتبارك الله عليك. شوف انا هو السقي اللي قلتي لي فين هو الدرجة اللي كنسمع ما نعش انا بالليل. صاحبي راه عندكم الصداع بزاف اصاحبي في الدرب، البراشه كيطيروا اصاحبي. غنكون ناعس ولا شي حاجة نسمع شي واحد كيدير شي صداع ولا شي حاجة انا بط عنده من نطلع عليه من الشرجم ولا شي حاجة نكحل انا وياه. انا راه مابقيتش فاهم والو. انا الصباح برك كتقول لي باغي الهراج العروبية فيها السقيل الملال، ودابا كتقول لي لا عندكم الهراج باغي السقيل، وما تدوخونيش انا. دابا يصبروا معنا راه ما عندنا ما نديرو هنا، راه الا هضرنا مع ولد شي واحد دارهم راه تيتقلقوا. هيه العروبية كان مسقيل، دابا مدسترين عليكم الجيران. اختي انا ما ندستر عليا حتى شي واحد، راه كنحترموا الناس وصافي. الناس ديال العروبية فيهم الاحترام، ماشي بحال هاد البراش هنا كيطيروا، حنا راه كيقدرونا تما الناس تمايا. ها هي تقول لك فاطمة تقول لك دابا ما عندكم ما ديروا، هي صبروا، عندكم هي نهار ولا يومين ديال هاد الهرج وغادي تولفوا بحالنا. وتبارك من جرم اللحم كوب ليا مناضه كوب كوب. اختي فاطمة واخا OK OK لاله فاطمة خوك مناطق. خويا غتحيد لينا الكريدي مع الناس حيت ما خدامش لينا والله. انا ما جيناش نديرو كركه ما غنربيو ال clients، غنربيو الفلالس حسن مزيانه. ترى ماني الدجاج غيجيو يبغيو فلوسهم اصاحبي. حسب لي شوف لي الحساب اللي كاين تما ويكون خير ان شاء الله. السلام عليكم. اهلا oui بخير الحمد لله. السلام عليكم. بخير هاني مزيان صحيح بخير الله يحفظك. الله يحفظك ليا. شنو مزيان؟ كاين محسن؟ واو اهلا بخير. فين محسن؟ هاني ليا مزيان. هذا هو المحل. وهذا المحل على قد الحال. واجي نتوما شكون خرجتو؟ شكون وراكم المحل؟ ورا قلنا لمرتك باش تنعت لينا المحل نجيو نشوفوه. وكي جاك اختي المحل؟ تا هذا محل انا راه بعدا ما نخدمش فيه. انت كيفاش ما تخدميش فيه؟ ترى المحل متيسع لاقين فين نحطوا ال matériel ومازال غنجيبو شحال من حاجة ان شاء الله. اصلا من قبيلة وانا كنشم شي ريحه ماشي هي هذيك. واش ما كديروش صاني كروا، ما كديروش جافيل، ما كديروا حتى حاجة؟ بالعكس محل زوين ومتيسع، شو تبارك الله كيدير. قالت لك حقه خانس، وشنو بغيتي؟ راه كيبيع اللحم. خويا شوف محل عندك ناضي تبارك الله عليك، ما عرفت كيدير انا برا. دابا اختي علاش جيتي؟ واش خصك شي حاجة نعطيها لكم؟ جيت لعندك باش تخرجنا، واش حنا غنبقاو جالسين في داك الدار دايرة بحال الحبس؟ راه قنطنا. صافي اختي، انا شوية غادي نجي للدار ونشوف معاك هادشي ديال الخروج. وهي غاده وعندك تعطل. انت ملي نكون كنهضر مع خويا زم دخل سوق راسك. واش ما كتقولش يقول الحق؟ هذا لا هذا لا. اجي لهنا، اجي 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 اجي. شنو مالكم؟ وانت كتشوف اخويا على عين، راه داكشي اللي قلت لك داك النهار راه هو هذا، راه اختي راه صعيبة. شوف انت بعدا راه دويتي معاها زوين، اما قلتي لها تكلم ديال العين اللي انا كراك دايرو. بركة كتعيب على المحل، حشومه راني خو، راه خصها تدعم الناس. انت صافي قول هذا نشط الرجيم، نسى هادشي. عندنا مطارق كثار من دروينا هادي، خصنا نحسبوا هاد السلعة. السيد في العشية راه يجيب غير فلوس وصافي، تيجي ويكون خير. خويا ما تجيب الطوموبيل دينا نتساراو شوية. وانا ما فراسك والو اختي، انا الطوموبيل اللي راه بعتها. اويلي على بعتيها، وفين هما فلوسها؟ راه فلوسها راه هو باش حليت المحل انا وخو لمياء. وعلاش حل معاك خو لمياء؟ ياك فلوس فلوسك، خاصك تحل بوحدك. سمحي لي اختي فاطمة، ولكن راه محسن كان ضروري يكون معاه شي واحد في المحل، داكشي علاش تشارك معاه خويا، ما بغيناش ندخلو معنا البراني. واش حكا قول لي خدمتك القديمة علاش حبستي فيها؟ اختي راه بدات كتاثر ليا على صحتي، داكشي علاش فكرت ندير projet ديالي، وراك مشيتي شفتيه. ما كانش عليك اصاحبي تبيع الطوموبيل ديالك اصاحبي، كانك تبرا اصاحبي ديك الساعة، سير تخدم. نقول لخوك هاد الهضرة هادي قولها لي، حنا باش غنتسالو دابا، حنا فاش نرجعو للبلاد ولا شنو حنا؟ لا خويا عبد العزيز راه ما فهمتيش دابا الموضوع كيفاش. راه ال projet اللي دار محسن الا مشى ليه مزيان غادي يكون حسن ليه من الخدمة الاولى، غادي يولي patron ديال راسو. ايوا خويا ال projet راه ما صدقش، راه فلوسك مشاو، خبارك هادي مشاو ما بقى حتى شي ريال. الله يحفظ، الا ما صدقش راه ما غيمشيوش غير فلوس، راه غيمشيو حتى فلوس خو لمياء، ولكن ان شاء الله راه غيكون خير، وحنا راه غاديين بشوية بشوية. يكون خير، وحنا غادي نشوفوا فين غيخرج هاد الخير هذا. لا اختي بلا ما تبقاي هزلها، ان شاء الله كلشي غيدوز بخير وعلى خير. محل خليك. السلام عليكم. انت فين؟ بخير. زيد المحل واش عندكم؟ زيد نيتر العائلة مجموعة. السلام عليكم. مرحبا. السلام عليكم. شوية بعدا مرتاحين؟ كاينه شوية الحرارة، مرحبا بك نسيبي العزيز. الله يحفظك ليا نسيبي، الله يكبر بك. المهم شوف لميا، جاب عندهم معاك في واحد الموضوع تيوم محسن، بغيتكم توقفوا معايا. مرحبا خويا كريم، الله يسمعنا اخبار الخير. مالك ياك ما كاين باس، ياك ما كاين شي حاجة في المحل؟ تا المساد هذا ماشي المحل، تا بالك فيها المحل. اختي بغيتكم توقفوا معايا، باغي نمشي نخطب. صافي. هاي على خويا كريم، شكون هاد سعيدة الحظ؟ هادشي من فراسيش، انا ما قلتش لي والو اصاحبي. اودي راه سعيدة الحظ، انت اش غنقول لك؟ راه الدريه راه هي صاحبتك اختي، هذيك الدريه اللي كتكون معاك انت صوفيا، هذيك البنية فهمتي. خوك دابا راه خدم، دابا حنا درنا projet وحركنا، شوفي لنا معاه، راه بغينا نمشيو عند مالين الدار عندهم نديرو شي خطوبه زوينة. اش بالك اخو دري؟ واش انت متاكد من هذا القرار اللي خديتي؟ راه صوفيا الله يعمرها دار، راه صاحبتي، راه ما تلقاش بحالها. حتى لا اختي داو معاك بصح، اصلا انا راه باغا هي، ما باغيش بحالها. دابا خصك دير معايا شي وقيته، شي محسن، ونمشيو لدارو. ملي تمشيو معنا حتى الناس ديال العائلة ما حدهم كاينين هنا. نمشيو معاك. مرحبا. الله يحفظك. صافي اختي، وها انت غير زكي النهار، غناخذ داكشي اللي غير خصنا وغادي نمشيو، اللي بغيتي انا معاك. ودابا ها نتوما صبروا معايا، دابا قبل ما نزكيو النهار اللي غنمشيو فيه لدارهم، بغيت بعدا نريح مع الدريه، ندوي معاها ونديو نجيبو في الهضرة باش نكونوا عارفين اش داخلين، واش تبقى معايا ولا لا اختي. ماشي نوض ونمشي للدار الدريه والدريه باقي ما دويتش معاها والو، الزواج هذا. لا دابا صافي هي كون هاني، انا غادي ندوي معاها appel ونسكيو شي وقيته ونتلاقاو بثلاثة ونخرجوا. شوفي راه تخرجي معانا، دوي مع الدريه ديري مزيان ونشوف انا وياها شي قهوة نريحو فيها، راه عندك الضياف زعما، تبغى هاد الضروري تخرجي معانا. علامتي اخويا دري. صافي خويا محسن ندوي مع الدريه ان شاء الله ونزكي معاها النهار ونشوف شنو كاين تما كاين ونقولها لك باش تشوف الدار. صافي صافي اخويا يكون هاني، ما تستاهل مني انا ندوي مع البنت. انت صافي صاحبي دوينا حنا معاك اصاحبي. وصافي شكرا لكم بزاف، انا غنوض نمشي، يلا الله يعاونكم. السلام عليكم. السلام اخويا. الله يعاون. غنعرسو كاينه دجاج محمر. ريح الارض وريح الارض، ريح شي بعدا وهضر مع الدريه. اصلا انا بعدا ما مرتاحاش ومازال ما دايزاش ليا ديك ديال الطوموبيله تباعت. خلعتيني. لا فاقش ما لقيتكش حدايا، فين كنتي؟ مشيت جبتي الماء. هو صافي راه كنصحاب طرات لك شي حاجة. لا لا ما بيا والو، انت اللي جيتيني ماشي هو هذاك هاد اليوم، داكشي بس ما كاين. عرفتي راه كنحس براسي غارق وسط المشاكل. اش من مشاكل ام حسين؟ ياك ما اختك تتشكى لك من شي حاجة؟ ترى اختي هي المشاكل، وراه انت راه عاطيها صواب، انا راه مبقيتش فاهم والو، اي حاجة كتشوفها كتكعي عليها. شوف محسن عافاك ما تبقاش تدي عليها، ماشي مشكل راه اختك هذيك وانت اللي عندها اصلا. هادشي باش كتعجبيني بنت الناس، فما كنحتاجك كنلقاك في جنبي، وفاش كنكون معاك كنسى كاع المشاكل. حتى انا راه على قبلك محسن تنحاول نبقى قوية ونصبر لهادشي كامل. انا راه عارفك مقويه راسك على ودي، ولكن راه خفت هادشي يبدا يتزاد. تكيس على راسك محسن، راه الا بقيتي هكا غادي تمرضي راسك. واش عمرني انا تشكيت لك من شي حاجة؟ انا راه عارفك ما كتشكاش، ولكن ان شاء الله راه غادي نقاد كلشي. محسن انا راه عارفه هادشي، والمهم عندي بزاف هو اننا نبقاو مجموعين. ان شاء الله راه داكشي اللي غيكون. ويلا يلا ندخلوا للبيت، دابا يولوا فايقين، دابا واقفين لهم حتى حنا حاضرين راسنا. ميلوستك ما بانتش ليا، مشات للسطح، قالت لك بغات تبرد شوية، اصلا هي ما تتعجبهاش الجلسة معايا. صافي انت ما تعطيش اهمية للموضوع، بغات تجلس معاك خلاها، وطلع للسطح شي خلاها. اش من خلاها تبدا تطلع للسطح؟ راه الناس ديال ال meuble ما تيبغيوش غير تبات، الا شافها شي حد غادي يبداو يتشكاو. ماشي الا دارت لك شي صاحبه في ال meuble خبر الدار كاملة تولي تعاودها لها. والله ما كتبتيو معاه هي خلاص تتسكت، ماشي هذيك صاحبتها اللي غادي تولي تتسق الخبار ال meuble كامل. السلام عليكم. عليكم السلام. واش انت جارتنا هنا جديدة ولا شنو؟ لا لا اختي انا ما جارتكم ما والو، انا جيت اختي عند خويا ندوز عندو الصيف. ايوا مرحبا بك الحبيبة ديالي. ومنين جيتي نتيا؟ اختي جيت من العروبية، جيت من هنا لكازا، باردة زوينة تما الصاد بزاف ما قديتش، وجيت لكازا نتبرد هنا زوين. هي من هاد الناحية ما كذبتيش، كازا مبرده فلا بلاص فين تعومي، ماشي بحال العروبية ما فيها والو. حقا ما قلتيش لي شنو سميت خوك؟ سميتو اختي خويا سميتو محسن ومرتو سميتو لمياء. اولا اختي ما تقولش هاديك السفرة اللي كتكون تحت منا. oui لا اختي خليني ساكته بلا ما ندوي. والله حتى تقولي لي، قسما بالله حتى تقولي لي. ونسي عليا دابا محسن، قلتي لي ديك الهضرة اللي عاودتي ليا؟ لا لا والله صاحبتي مازال ما قلت ليه والو، ما بغيتش علاقتي مع محسن تخسر. وراه شي حاجة ضروري ما خاصو يعرفها، خاصك ديري وقت وتقولي ليه كلشي. انا راه ماشي ما بغيتش نقولها ليه، بغيت نعاود ليه، ولكن تنتسنى يختو حتى تمشي. ايوا ويكون خير ان شاء الله. هي الصراحة كيقولوا علاش هضره مزياناش، ولكن اختي خليني ساكته حس ليا ما قد على مشاكل. والله ما تسكتي، داكشي كامل اللي عارفه قولي لي. شوفي سرنا غيبقى هنا، كلشي غيبقى بيني وبينك، قولي لي. اختي بيني وبينك دابا انا امنت لك ياكي، ولكن سرنا يبقى هنا ما تقول هادشي حتى واحد. اختي كيجي عندها واحد الراجل، ما نقول لك نهار في السيمانة ما نقول لك يومين، كيتنزل عنده هي تحت ال meuble، يبقاو كوتي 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 بالتخبيه، كتسالي كيمشي هو وكتطلع هي للدار، ما يسيق خوك الخبار لا والو، وخوك وتقولي وسيق الخبار لشي حاجة. اويلي وفاش كيهضروا عارفه فاش؟ قولي لي. يا بيني وبينك هذه اللي فلتت لي، واخا انا راه كوثر عمرها كتفلت لها شي حاجة، كنطلع عليهم بالتخبيه مرة مرة من الشرجم، كتبان ليا كتحسس وكدوي، يعني راه كيدوي في شي حاجة مهمة. اويلي متاكدة من هاد الهضرة اللي كتقولي ليا؟ واش متاكدة منها؟ متاكدة؟ اري ديك الايد والله ما تساليني حلف ما كنكذب عليك، انا اصلا ما مولفاش كنكذب، وبيني وبينك انت تامنت لك ودرتك صحايبتي. اويلي استغفر الله العلي العظيم، انا اصلا اختي هذيك مزغبه ربي ما دايزاش ليا من هنا. وشوفي خويا داير معاها المستحيل وباركه كتخون فيه، استغفر الله العلي العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وديري الخير في بنادم اختي، غنا فاعله خير، كنبغي ندير خير بالناس، في الاخر كتقلب عليا القفه. دابا انا امنت لك وقلت لك ما ديريش ليا بحال الاخرين، كنقول لهم كيمشيو يحطوني بوجهي. شوفي سرنا غادي يبقى هنا، داكشي اللي قلتي ليا هنا غيبقى هنايا صافي، ولكن نطلبك الله يرحم لك غير الوالدين، اي حاجة عرفتيها قوليها ليا، اي حاجة عرفتيها قوليها ليا. ديك خيتي ما عرفت فين باغا توصل، ما عرفت فين. شوفي كوني هانيه، انا اختي فاعله خير، كنبغي ندير الخير بين بنادم وصافي. المهم انت ما تحطينيش بوجهي، وانا يا طابت يا تحركت غنعاود نقولها لك. المهم نبقاو نتلاقاو في السطح ونقول لك كلشي صافي اختي ان شاء الله. وشكرا بزاف، الله يرحم لك الوالدين. ما تنسينيش ما تنسينيش، بغيت نعرف ما تنسينيش. المهم هذه هي بلايصتنا، اي حاجة عرفتيها هنا. الله يرحم لك غير الوالدين في هذا النهار هذا، عافاك. الدنيا هانيه، اصلا انت بحال اختي ودرتك دابا صاحبتي، غنبقى نعاود لك كلشي صافي. صافي اختي شكرا، الله يرحم بها الوالدين في هذا النهار هذا، شكرا بزاف بزاف. المهم نخليك دابا، راه هبطت غنهبط، تعطلت على الدار. يلا اختي صافي، سلام، الله يعاونك. سلام. شوفي لك على مرت الخير. السلام عليكم يا عمي. وعليكم السلام بنتي. قالت لك ماما صيب لها معاك 1 كيلو ديال الكفشه وقيدوا عليها. وراه باقي كنت ساله شي حاجة، واش خلصني الشفاء؟ لا لا راه قالت لي غدوز عندك هاد الايامات. انا غادي نعطيك دابا، ولكن قولي لها تجيب لي الامانة، راه حيت الناس كيدوروا علينا هاد الايام، خصنا نعطيهم فلوس. صافي شكرا. يلا هاك. محسن زعما كندوي معاك اصاحبي، تبقاش تاع بنادم بالكريدي، حنا مطفرينو صافي. راك عارفني كنحشم من الناس انا. اش تقول هذا راه كيحشم من الناس اخويا، راه نجيبوها في عظامنا، ما حالينش المحل حنايا هنايا مساعدة ولا معاونة. رزاق الله خويا، راه عرفنا الرزاق الله، انا مالي قلت لك الرزاق العبد، ولكن نصدقوا نعطيو شي واحد شي ساندويتش، نعطيو شي واحد شي شوية، شي مرا مسكينه ما عندهاش. ولكن باش نبقاو نكريديو الناس بزاف ما حليناش المحل قبل الكريدي، راه ملي غيجيوك فانا مالين ساعة يقولك فلوس. صافي اخويا، انا راه والله ما راشق عليا لا على خدمة لا على حتى شي حاجة، ما كرهتش نمشي شي بلاصة ونرتاح. انت علاش باغي ترتاح؟ مالك اصاحبي، شنو واقع؟ خويا حسيت بختي فاطمة بحالك غير من لمية. وتتعالى يا صاحبي، انت خويا راسك من هذا الشيء هذا. واحد الكلمة، شي دخلتي في سوق النساء راه غتسطا وتولي تنسى، وتولي تنسى ليا كاع كريديات اللي هنا. صافي خويا راسك. والله خويا ما كذبتش، خليني نمشي نصلي واحد جوج ركيعات اخويا. هادشي هو اللي قلت لك، جوج ركيعات الفجر جاي ما مصليش، نسيتي دغيا. تعالى شي مالك عاوتاني؟ اختي سيك ماشي هي هذيك، ما سمعت شي هضره ما عجباتنيش. شنو هي الهضرة اللي سمعتها وما عجباتكش؟ اخليني ساكته احسن، انا اصلا جاي لهنا باش بلا ما نجبد المشاكل. لا اختي فاطمة قولي لنا شنو هي هاد الهضرة، حتى حنا بغينا نعرفوها. انتي بالضبط ما تهضريش معايا وتقولي لي حتى شي كلمة، حتى ما سمعهاش من عندك. مالكم واش وقعت شي حاجة ولا ما كاينش؟ خويا عبد العزيز واش كاين شي حاجة؟ خويا انا ما عارف والو، ولكن اخويا انا مقلق، مرتي مقلقة انا مقلق. اختي فاطمة واش درت لك انا شي حاجة؟ شرحي لنا شنو واقع. الناس ديال الموبل كيهضروا عليك بهضره خايبة، وانا هادشي كامل ما نبغيش خويا. انا ما غنسمح لحتى شي واحد يدوي على مرتي بالخير، واخا تكوني حتى انت. ياك اخويا، واخا انا ضربتني النفس عليك. ايوا شكرا، شي يستاهل. انا راه ما كنبغي حتى شي واحد يتدخل بيني وبين مرتي. ونسيبي مرتي كاع ما تكذب عليك، الا كانت مرتك كيهضروا عليها بالخير راه تكون كدير شي حاجة ولا ما عرفت. انا ما درت حتى حاجة تستاهل هاد الظلم هذا كامل، ظلمتوني بزاف. صافي هادشي علاش جاية عندي. لمياء، لمياء سير تبع الله يعطيك غباره، شري الماركة كي دايرة. انت سمعني، واحد الدري خاصها 8 كيلو، تجيب لي كاع حتى 10، ولكن تكون منقيه الله يسهل. صافي وجيب لي غدا المحل. هذا كريم اهلا، يدير بخير لاباس عليك، خليك معايا صافي. حيت الدري في الدرب فهمتي، عندك الروسه مسكين كيدير نصوصه. صافي يلا سي نعواك، جيب لي غدا المحل. يلا يلا حيد لها. الشمس عندكم هنا؟ هذا الشمس قريبه. شوف شوف راه هي دار الوالدين. اش كدير انت هنا؟ راه شحال ديال الدوار هذه. انت اش كدير هنا؟ وقلت نسيرة، خليت المراة جالسة في الدار وقلت نسيرة شوية. صافي ماشي مشكل. ياك هاني بعدا؟ لا لا بخير. ياك ما طلع معايا للدار تشرب شي اتاي ولا شي حاجة؟ حتى لا اخويا لا، انا بغيت نتسارى نبدل الجو، نشوفوا الدريات. وصافي ماشي مشكل، سير تسارى ورد البال تبعك فاطمة ولا شي حاجة، راه قبيحة. وفكرتيني اخويا فاطمة، سمعت شي اخبار على اختك خايبة حتى للتعاويد. كيفاش خايبة للتعاويد؟ شنو هي هاد الهضرة هادي؟ واخويا الناس ديال الموبل كيقولوا بان اختك ما مزياناش. هادشي انا خويا سمعته اخويا. شنو هو اختي ما مزياناش؟ عبد العزيز راه جيتيني نسيب محسن. سير اخويا الله يعاونك، سير وانا ما تبقاش توصل الهضرة. اخويا لاش تفرقي عليا انا غير قلت لك زاد راسك تقول الراجل ما تقولهاش ليا انا. يلا زيدك هذا التشاور. ناري يا صاحبتي ما بقيتش عارفه شكون اللي معايا وشكون اللي ضدي في هذيك الدار. لا صاحبتي ما تقوليش هكا، راه محسن كيبغيك. ها هو كاع محسن تيبغيني، ولكن راه اختو ولا تطعني في شرفي. قالت لك الناس ديال الموبل كاملين تيقولوا عليا شي حاجة خايبة. ولكن فين عرفت هي الناس ديال الموبل وفين سمعت هادشي كامل؟ انا براسي والله ما عرفت هادشي، خليتها غير خرجت مرة وحده بوحدها وشوفي هادشي قالت عليا. ايوا شي الهضرة اللي قلت لك داك النهار هي اللي طرات. قلت لك راها هي غادي تصدق مصاحبه لك مع الجيران، داكشي اللي طرا. واخا تصاحب مع الجيران، واش انا تندير شي حاجة ما مزياناش لهاد الدرجة اللي تخليها تجي دير ليا هكاك في الدار؟ ايوا صاحبتي راه خاصك تدافع على راسك، وقفي عند حتى. انا صاحبتي راه الا جيت ندافع على راسي خفت لا ندير شي حاجة خايبة. الا كنتي صاحبتي مظلومة راه خاصك تدافع على راسك. صافي عرفتي اش ديري دابا؟ بدلي علينا هذا الموضوع، انا راه اصلا ما عيطتلكش على قبل هادشي، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع اخر. اخبار الخير، شنو هو الموضوع؟ كوني هانيه لاله ما تخافيش، راه خويا عجبتيه وبيجي لداركم. واش هادشي بصح؟ خوك زعما كيشوفني كيحشم، عمرها طاحت ليا في بالي. دابا ها هي في بالك، قولي لي دابا واش موافقة ولا لا؟ وهي من ناحية الموافقة راه موافقة، راه خو صاحبتي زعما، ولكن راه خاصنا نتلاقاو ضروري وندويو. حتى هو نيت هادشي اللي قال لي، حتى ديروا شي وقيته وسيروا شي قهوة محترمه وديك الساعة تدويو. صافي ان شاء الله، غير عطية نمرتي وقدوا الامور. واش في راسك واحد الحاجة، هذه هي احسن حاجة غادي يدير خويا، هي انه غادي يتزوج ليا بصاحبتي. ايوا يلا نتمشاو. واش في راسك واحد الحاجة، ما عرفتش شنو غادي ندير في الدار، هذا هو الموضوع اللي محير لي راسي. عارف دخلي وتكا. جلس جلس اخويا بغيت نهضر معاك. جلس. لا كيف ما كاين باس. سمعت شي هضره على مرتك، ما خاصني نقولها لك، ما خاصنيش نبقى حابسه، خاصني نقول، ما جاتش نبقى شادها بقلبي. هو دايرة باينة، علاش كاينه شي اختك تخبي على خوها شي حاجة؟ انا كنسمع لك، يلا دوي. مرتك مخبيه عليك بزاف ديال الحوايج وانت مقلوب عليك القفه. كيفاش مقلوبة عليا القفه؟ وضحي كلامك، انا مابقاش كنفهمك انت. واحد الخطرة كنت في السطح وقالوا لي الناس ديال الموبل راه مرتك جا عندها واحد قدام باب الموبل كتخرج عنده، تلاقى هي وياه. واش هذاك وجهك ولا كفاك؟ كاين شي واحد كيدوي مع الناس على مرت خوه بديك الطريقة؟ راه ماشي انا اللي قلت، راه الناس اللي قالوا لي، الناس ديال الموبل هما اللي قالوا لي. راه ماشي اي حاجة كيقولوها الناس كتكون صحيحه، وراه انت خصك تكوني كتدافع على مرت خوك. ويلا جبت لك الدليل تولي هضرتي صحيحه ولا لا؟ ها انت قلتيها، خاصني الدليل باش نتيق الهضرة ديالك، واخر مرة دوي معايا في هادشي. ايوا عندك ملي يبان لك داك الدليل ويطيح بك، ما تجيش تبكي عليا، سمعتي؟ ما تجيش تبكي عليا ولا تقول لي شي كلمة. انا اصلا حماره ومكلخه اللي جاية باركه كنقول لك انا هادشي. الدروج هادو كيعيو. انت كطليو. شكون انت؟ ما عرفتينيش؟ انا نسيب محسن راجل لميا اللي كاينين لتحت. عرفتو. بلاتي واش انت هو راجل فاطمة اللي جات من العروبية؟ عرفتيها. ما تقوليش ليا انت الجاره اللي كدوي معاك، ياك ما انت اللي حرشتيها على لميا؟ ها اولا خويا بالعمام ما قلت لها والو. ويلي هادشي قلت لها تسترني. لا انا ما قلت لها والو، غا طلعات تحتت معاها شوية وهبطت للدار. وما عرفت شكون هاد المراة هادي اللي قالت لها راه مرت محسن ما مزياناش. حشومه كاع. انت باينة فيك من داك النوع اللي كيكونوا في العروبية، هذوك الناس اللي نيه وكيبغيو الاحترام ياك. وهادشي علاش طالبين حنايا على الاحترام. الناس خاصو يكون راجل، ماشي راه الناس ديال البادية الله يعمرها دار. وباش دير في بالك هنا راه كيطراو شي حوايج ماشي بحال العروبية والله يستر. انت اش كيطرا؟ عاودي لي. هي بيني وبينك مرت محسن كيقول وكيجي يتلاقى مع واحد الراجل حدا الموبل. خويا الله اعلم فاعله خير، ما كندخلش في المشاكل وما نبغيش انت تسمع هاد الهضرة وانت ولد البادية. ومزيان من قلتي لي هاد الهضرة هادي باش انا نعرف راسي مع من جالس. وين هاي هاي هاي. والمهم خبارنا تبقى هنا، تا مرتك قلت عليها البارح، ما عرفتش واش حطتني بوجهي ولا الله اعلم. المهم اي حاجة كانت طلع قولها لي، انا بحال اختك صافي. وشوفي كوني هانيه، انا نبقى في الدار هنا مراقبهم ونشوف هادشي فين غيوصل. اي يديروها بيا انايا نوريهم العروبية علاش قاعدين. ايوا المام. انت لما كتصايب هاد الشوايه؟ الله اعلم. انت مالك راه كنسولوك اصاحبي. قولي بغا نسولك، داك راجل اختك قلتي لي على العملية؟ لا ما قلت حتى شي واحد، ولكن علاش؟ اخويا كبالي في هاد الوقت خاصك تدوي على ديك العملية، حيت راجل اختك راه قال لي واحد الهضرة البارح وما كنتيش صاحبي ودرت على وجهك، وما نكذبش عليك نقسم. علاش مالو شنو دار عاوتاني؟ راه بدا كيقول لي اختك كيقولوا على الناس ديال الموبل شي هضره ما هياش، انا راه درت بوجهك والقضية فيها انت نسيبي ومجوج خويا دريهم، راه مش خسر لك الجو والله صافي عصب. ما كنحملش شي واحد يقول لي بحال هكا اختي. انت راه ماشي من حقه يقول هاد الهضرة، راه كيبان لي راه انا اللي غنمشي نقسمو دابا. شوف اختك والراجل راه ما عليهم والو، خاصك تمشي تدوي مع مرتك وتعرف علاش الناس ديال الموبل كيقولوا هاد الهضرة هادي، حيت كما قلت لك اختك وراجلها راه واحد النهار غيمشيو، الناس ديال الموبل اللي نتوما عايشين معاهم ديما تعرفوا هادشي كيفاش طاري وهاد السوسه منين جاية. اكون انا اخويا، كون انا اليوم غنعرف شنو كاين ومسحها فيه. نمشي ندي ال client الشويه ديالو ويولي هو اللي ماسح فيا يدي. لمياء انا كنت واقفك وبغيت نسولك على شي حاجة. ايه سولني يا محسن، ياك ما كاين باس. انا بقى دارني راسي بزاف من الهضرة اللي قالت اختي، وانا بغيت لها تفسير. انا براسي يا محسن راه خاصني لها شي تفسير، حيت اختك قالت لك ديك المرة بلي الناس ديال الموبل كيقولوا عليا هضره خايبة. راه الهضرة اللي كيقولوا عليك انا راه عرفتها، كيقولوا عليك باللي كيجي عندك شي واحد قدام الموبل، انا راه ما متيقش هاد الهضرة. محسن دابا فهمت، راه هضرتهم على حق. شنو هو؟ كيفاش هضرتهم على حق؟ جرأتي توقفي مع واحد قدام الباب، هادي هي تيقتي فيك؟ ايه راه قلت لك الصراحة، واش بغيتي نكذب عليك يا محسن؟ راه تيجي عندي واحد السيد تنوقف معاه حدا الباب، وانت اصلا راه تتعرف. كيفاش كنعرفو؟ وشكون هو هاد السيد؟ هذاك راه صاحبك الدكتور عثمان، وانا اصلا ما كنتش بغيت نقول لك هاد الهضرة. كيفاش دكتور عثمان؟ واش طاري شي حاجة؟ كيفاش ما قال لي والو؟ راه انا اللي طلبته ما يقول لك والو، حيت العملية كانت غادي تقتلني يا محسن، وبسببها انا دابا حاليا ما كنولدش، وها انت دابا عرفت الحقيقة. علاش ما قلتي لي والو؟ هادشي راه كاع ما كيتخبى. محسن اسمح لي بزاف، انا راه خفت لا زواجنا يسالي. واش انت دايرة تضحية على قبلي وبغيتي زواجنا يسالي؟ هذا راه ما كايناش. محسن انا اضطريت نعاود لك دابا هادشي كامل بصراحة باش ندافع على زواجنا وندافع حتى على شرفي. لمياء كنبغيك، وعمرني غنسمح فيك وما غنخلي حتى شي واحد يزرع الشك بيناتنا. خاصني نوقف هاد الفتنة ولا العائلة غتخسر. سكتي. اشنو سكتي؟ شنو سكتي؟ انا باغا نعرف حقيقة، باغا نعرف حقيقة. خويا كيضيع. محسن نهضر انا ولا دوي انت؟ لا خليك، انا اللي غنهضر. هضر خليني نسمع. يلا. اخي بحاجة هي الانسان ملي كيبقى ساكت، ولكن ملي كيبقى ساكت راه ما كيعنيش بانه راه غلط. كون كانت مرتك ما غلطاش ما غاديش تبقى ساكته. واخ انا غنشرح لك كاع داكشي اللي ما فاهماش. الراجل اللي كانت كتلاقى معاه مرتي راه صاحبي. كيفاش صاحبك؟ واش كاين شي واحد كيخلي مرتو يتلاقى مع صاحبو؟ هادشي راه ما كاينش عندنا في تقاليدنا. ها انت باقا كتغلطي. هذاك صاحبي راه دكتور تبع مع مرتي حيت كانت دارت واحد العملية. وشنو هي هاد العملية؟ وعلاش حنا ماشي في راسنا؟ ماشي اي حاجة خصها تكون في راسك. انت وراجلك راه ساكنين في العروبية وراه ما كنعرفوش عليكم اي حاجة، راه كنعرفوا داكشي اللي كتبغيو تقولوا لينا. واخا سيدي، وشنو هو السبب اللي خلى مرتك تتلاقى مع الطبيب وانت ما كاينش معاه؟ هذا سؤال في محله. مرتي ضحات ودارت عملية كانت غادي تموت فيها، وبسببها ما بقاتش غادي تولد. داكشي علاش الطبيب كان كيجيب لها التحاليل بينها وبين، حيت خافت وما كانتش باغا تقولها ليه. دابا اختي فاطمة ها انت عرفتي الحقيقة، واخا كنتي تتشكي فيا وتضريني بزاف بهضرتك، ماشي مشكل، المسامحة. كلمة الحق نقولها، الجار اللي فوق منكم فيها الفتنة. هانيه من اللومهاش السيدة باقا بلا زواج وركت غير من مرتي. هادي فيها الفتنة، ولكن غير بلاتي غتنشوفها بغات تخرج على اختي زواجها. خاصني نمشي ندوي مع كريم، خاصني ندوي معاه، شحال من هضره بغيت نقولها ليه. اهم حاجة تفكروا فيها هي هاد العائلة تبقى مجموعة. طلبي السماحة. المهم خليكم، انا غنمشي عند كريم. لميا نخليك، انا خاصني نمشي. سمعي انا غادي نوض معاك. خويا اسمح لي، كنت كنهضر بزاف وما كنتش كنفكر. ما كانش خصك تفكري في راسك، كان خصك تفكري فيها حتى هي، حيت الهضرة اللي قلتي ليها راه قاصحة. صافي اسمح لي خويا، انا سمعت الهضرة وتلعبات عليا مزيان وخفت عليك، هادشي اللي كاين. اختي انا راه مسامح، ولكن راه خصنا نوليو نميزو ما بين النية الصافية والنية الخايبة. خويا كيفاش خاصنا نميزو؟ شنو بغيتي تقول لي؟ شنو بغيتي توصل؟ من نهار جيتي ولمياء كتعامل معاك بالنية الصافية وهزه لك بهبال، واخا انتي كتعاملي معاه بالنية الخايبة وخاصك تعتذري منه. صافي صاحبتي كوني هانيه. اختي لمياء بغيت نقول لك شي حاجة. نعم اختي فاطمة دوي، هاني تنسمعك. والمهم كنعترف بلا راه غلطت في حقك. ماشي مشكل اختي فاطمة، المسامح كريم، الغلط تيوقع، هذه هي العائلة. عرفتي اختي لمياء تسرعت وحكمت عليك، ولكن انا اختي داكشي اللي سمعت، سمحي لي. انا اختي فاطمة درت بزاف ديال الحوايج باش نتقبل في هذه العائلة، تنتمنى يجي شي نهار وتقبليني. وراه باينة غادي نتقبلك، راه انت راك مرت خويا، مالك عدوتي. ها انت دابا قلتي اختي فاطمة، انا راه ماشي عدوتك، ماشي عدوتك. سعيد عزيز، السلام عليكم. وكريم كي داير؟ ما كاين باس. وحشمان منك، واسمح لي خرجتك، وبغيت نقول لك شي هضره. شوف فوت لي امالين الدار وقول لي عجبك، بالك كيف ما كاين باس. واخويا يلاه عرفت السيد اللي كيجي عند اختك انه هو الطبيب، واخويا انا كنعتذر وانت مرتي راه كتعتذر لكم، اسمح لي اخويا كريم. مزيان ملي عرفتوا الحقيقة، الشيء راه خايب الانسان يتسرع، اما انا اختي راه عارفه اش كتسوى، راه بنت الرجال ومربينا الرجال، عمرات خويا. الله يسامح على وجه الدم اللي بيناتنا. واخويا كريم وانا ما عليا والو، واخويا راه ديما كتجبد ليا الصداع المدام في الدوار، ديما كدير ليا بحكه، حشومه عليها والله. شوف ما دير في بالك والو، راه العيالات هما هادو، ضروري مرة مرة كيدخل عليهم الراس، كيبغيو يشدوا الحتيت، كيبغيو يدويو في اي حاجة، موضوع ما يكونش هما يخلقوه. داكشي علاش مرتك بلا ما تدي عليها، خلاها مسكينه حتى هي تدوي. جيتو تفوجوا فوجوا، مرحبا بكم، كما قلت لك ديك الخطرة جيبها عندنا للدار، كولوا شربوا. خويا محسن تا هو راه ولد الخير، ما توحلوش معاه، ريحوا عنده كولوا شربوا، وتفاداو المشاكل. حنا راه عائلة وحده. اخويا انا كيبان ليا غنهزها ونمشيو للبلاد، خلقت ليا مشاكل هنا بزاف، والله الا حشومه عليها بالله. المهم اخويا المسامحة وتهلا ليا في راسك. اش نقول لك خويا عبد العزيز، انت غتعرف احسن مني، انت انسان درويش وطيب، فهمتيني؟ ما تقلقش راه ما كنتيش معاك التعصيبه. المهم خويا بقى عندي واحد الدجاج خصني نمشي نقية ونقادو باش ندي معايا المحل. خليتك على خير، نشوفو ان شاء الله. صافي يلا الله يعاونك، سلم على موالين الدار. وسلام عليك اخويا كريم. هاد المدام هادي ديما خارقة ليا المشاكل، الله يهديها الله يهديها. اش جيتي عليك كنقلب من الصباح. اختي واش مريضه ولا مالك؟ انت فين كتعرفيني بعدا؟ باقا انت ما بغاش تحيدي منك ديك النميمة اللي كدوي في بنادم. اختي واش تسطيتي ولا مالك؟ فين كنعرفك انا اصلا باش ندوي فيك؟ ما دويتيش فيا انا بالخايب، دويتي في صاحبتي اللي بحال اختي. انت صاحبه ديك الصفريطه اللي كتكون تحت منا، ومن بعد ندوي فين نقول اللي بغيت فمي هذا. راه هضرتك راه كتسبب الناس مشاكل، واش ما كتمرقيش؟ اختي نتوما تسطيتو، اللي كيقول الحق تردو خايب، ولا حتى الحق خاصنا نسكتو عليه. اش من حق؟ هو طعني السيدة في شرفها، واش ما كتخافيش الله؟ ها بشوية عليك، عندك تفرقعي من الصباح انت كتقليطي عليا، اذا انت عندك شي حاجة مخبياها. مخبيه وجهي الثاني ولا شورك ما غاديش يعجبك الحال. اختي انا ما كنضارب، سيري الله يعاونك. السلام عليكم. فين هاني؟ انظر كي غادي اليوم الخدمة. راه بقات تما الصوصير كلشي تباع تبارك الله، الخدمة غادا دابا مزيان اخويا، احسن من الاول. خويا انا خصني نبدا نجمع شوية الفلوس، راك عارف باش ندير انا وصوفيا شي عريس ناضي. راه كنعرف ديك الدريه من شحال هادي، راه كبرات حدانا بلا ما نوصي. الشهر بلا ولا مال، دابا انت توصيني على مرتي اصاحبي. اكون هاني انا اصلا نتهلا فيها، غتعيش معايا بخير، غتشوف معايا العز. واش كنت مفركس فين غادي؟ وغادي خارج انا واختي. تقولها باحترام اصاحبي، تما انا على هاد الهضرة راه عرفناها مرتك. لم يا اسيدي ابقى على خاطري، اشحال ما خرجتها غنمشي نخرجها اليوم. سير اخويا سير تخرج ان شاء الله. انا ملي غادي ان شاء الله نتزوج بصوفيا، انا راه نبدا نخرج وانت تبقى هنا حاضي في بلاصتي. انا قلت لك المرة الجاية ما تقولش لي اختك، ما اختيش اختك انت، قول لي لملة. ما خصك والو اخويا. خويا ما خاصني والو، سير الله يعاونك. الصراحة خصك تعرفي واحد الحاجة، هي الحاجة الوحيدة اللي مضويه ليا حياتي. حتى انا هكاك محسن ما عمرني ندمت علاش اختاريتك انت باش نكمل معاك حياتي. كنتمنى من الله يطول لي في العمر، يحقق لك كاع الامنيات اللي كتمنى. عرفتي شنو هي الامنية ديالي محسن؟ هي نكملوا بجوج ونعيشوا في سعادة بلا مشاكل. عرفتك شنو بغيتي تقصدي. شوفي انا راه كنتيق فيك وعمرني شكيت فيك. انا عارفه هادشي يا محسن، وشفتك كيفاش دفعتي عليا قدام عائلتك، وراه انا تنتيق فيك محسن، والله يخليك ليا زمان. شوفي المشاكل ديال العائلة ديري بحال شي عاصفة، خصنا نصبروا تدوز وكلشي غادي يكمل. شوف محسن، هذيك راه اختك وانا راه مسامحاها وغادي نبقى نشوفها ديما. وها انت قلتي غنبقاو نشوفوها ديما، داكشي علاش كنحاول ما نحقدش عليها. عرفتي اش غادي دير دابا محسن؟ يلا نمشيو ناكلو شي حاجة حيت فيا الجوع. يلا. والسلامة صحايبتي. صحايبتك؟ بعدي مني، انا كاع اللي كيكذب عليا ما كنعتبروش صاحبي. سيري اختي انا ماشي صاحبتك، سيري بعدي مني. اويلي اختي فاطمة مالي انا شنو درت لك؟ وعلاش كذبتي عليا؟ قلتي لي مرت خويا كيهضروا على الناس بالخايب. وعلى مالي اختي انا كذبت عليك؟ قلت لك شي حاجة ما كايناش، قلت لك غير الحقيقة. مرت خوك كيجي عندها واحد ديال الموبايل كتبقى تهضر معاه بتخبيه على خوك، وخوك اصلا ما مسايقش الخبار لوالو. سمعها نقول لك واحد جوج كلمات وديريهم طنقه في ودنك، وسيري عاودي ليهم حتى لهذوك اللي باركني وصلوا لك الهضرة الخاويه. هذاك اللي شفتي مع مرت خويا راه الطبيب ديالها كيجيب لها التحاليل، وزيدون هذاك راه صاحب خويا. سمعتي كيفاش الطبيب ديالها؟ وعليا باش مريضه؟ عاودي ليا مالها. راه انت اللي مريضه في هاد اللحظة هادي، حيدي منك ديك الغيرة وداك التبرقيك وداك الفضول اللي فيك، انت اللي مريضه. نغير ومالها الغيرة؟ مالها ماشي عيب اصلا، حنا العيات بناتنا كنغيروا. الغيرة والفضول غادي يخليك تخسري الناس، وعافاك الله يرحم لك الوالدين ما تبقيش تدخلي فيا وفي خويا، سمعتي؟ مالك اختي فاطمة كدوري فيا؟ ياك هذا هو خيري وسرتي، كنعاود لك ودرتك صحايبتي دابا كدوري فيا. ما انا صاحبتك ما انت صاحبتي، سمعتي؟ وهاد الهضرة اللي كتقولي دابا الا سمعت في شي حد في الجيران كيقولها راه اللي غنديرو لك عمرك ما غادي تنساه، سمعتي؟ يلا الله يعاون. شوف صوفيا باش نوصيك من دابا، انا ما عنديش مع الكذوب، فهمتيني؟ والنميمة والتبركيك، راه باش نكونوا واضحين من دابا، ماشي تنتزوجوا ونبقى جالسك تبركي وطلي من الشراجم والصحابات في الدار، هادشي ما كيعجبنيش. النميمة والتبركيك انا ما عنديش معاها، وبالنسبة للصحابات راه عندي غير صاحبه وحده اللي هي اختك. صافي المهم انا راه نوصيك باش فهمتيني. حتى اختي واخا اختي خيطي بيطي بزاف، لا بغات تجي عندك هي تجي، ماشي تبقاي كل مرة غادا ليا، راه ما عنديش مع هادشي. واخا انا كنبيع لا dinde والشوايه وكذا، كنبغي الماكلة ديال الدار، يعني خصني نجي نلقى مريقه شليضات، ما نوصيش على هادشي. صافي. ويلي واش كاينه شي مرا في هاد الوقت ما كتعرفش طيب؟ انا غنوصيك غير على حاجة وحده، هو الاحترام. اكوني هاني الله يا ودي، علاش ما نحترموكش؟ انا اصلا كنحترمك من شحال هادي، راه عيني ما كنتش نقدر نهزها فيك، mais دابا صافي خصنا نحيدو الحشمة، راه كتولي المدام. بالنسبة للصداق وداكشي تفاهموا عليه دابا ولا تنجيو عند مالين الدار؟ علاش غندويو على الصداق؟ انا راه ما كنتبان ما كنتشرى، المهم عندي هو تكون معايا ولد الناس وتحترمني. شوفي راك طحتي في ولد الناس ورجوله، خدام على راسي، ما محتاجش شي واحد مشارك انا ونسيبي في داك المحيل. المهم قاد على الزواج، قاد على المصاريف، قاد على المسؤولية، الله يجيبنا في الصواب. اللهم امين. وقولي لي بغيت نعرف من دابا داكشي ديال la dinde شنو كيعجبك فيه؟ الصوصيات، la dinde fumée؟ انا زيدي غير شوف. ناري ناري ناري. صافي هي حد السوالم السيمانة الجاية ديك مدام ضربي ليا القطبن القطبن، ما كايناش ويو وكون كوني هانيه. خالتي انا غادي نوض دابا نعمر لك اتاي ونكملوا الهضرة. اختي صوفيا بغيت نسولك. مرحبا، مالكي شنو بغيتي؟ واحد السؤال باجت ليا مخي وبغيت نعرف جوابه، واش بصح كريم شريك خويا في المحل؟ ايه راه بجوج مشاركة. علاش؟ حيت سمعت خويا باع الطوموبيل باش يتشارك هو وكريم في المحل. ايوا انا اختي ما دخلتش لراسي داكشي علاش سولتك. اصلا محسن ما دخلش بزاف ديال الفلوس بحال كريم. كيفاش؟ وخويا كتعدو طوموبيل ساويه 40 مليون وداخل في المحل بشوية ديال الفلوس، اويلي فين مشاو الفلوس الاخرين؟ علاش انتي ما فراسك والو على العملية؟ عملية؟ اين عملية؟ العملية اللي كان دارها خوك محسن. عملية دار خويا محسن؟ كيفاش هاد العملية؟ خوك محسن كانوا مرضوا ليه الكلاوي وكان خاص ضروري ان شي واحد يتبرع عليه، ولمياء مسكينه هي اللي تبرعت ليه بكلوه، والعملية ما خاصهاش كاع دير في المغرب، خاصها دار على برا. لمياء عطات لخويا كلوه؟ لمياء مسكينه بنت الناس، وفلوس ديال الطوموبيل هما اللي خسرهم في السفر والعملية، وداكشي اللي بقى لمحسن هو اللي تشارك به مع كريم. دابا عاد فهمت كلشي، كنت ظالمه مسكينه وحق الله. وصراحة ظلمتيها مسكينه، ولكن ماشي مشكل، انت ما كنتي عارفه والو. صافي اختي دابا عرفت، ولكن دابا خاصني نصلح كلشي. مالك اختي فاطمة؟ اليوم اختي عاد عرفت كلشي. اشنو عرفتي اختي فاطمة؟ ما تخلعينيش تاني عافاك. شوفي اختي ما كاين لاش تخلعي دابا، انا راه دابا عينيا نعطيهم لك. ما تدخليش ليا الشك اختي فاطمة، شرحي ليا شنو كاين، راه ما فهمت والو. عرفت بلي خويا محسن دار العملية وانتي اللي تبرعتي لي اختي بالكلوه. وكيفاش عرفتي هادشي اختي فاطمة؟ شرحي ليا. راه صافية اللي قالتها ليا دابا. علاش خبيتو عليا هادشي؟ علاش؟ اختي فاطمة راه محسن اللي ما كانش بيخلعكم، داكشي علاش قال لي ما نقولها لتا حد، وراه دابا داز كلشي مزيان وكلشي هو هذاك الحمد لله. لا اختي لمياء راه كان خاصو يقولها ليا، راه هو اللي اختي بقى عندي في هاد الدنيا. ودابا صافي ولا عندك محسن، انا ماشي اختك. انت ما بقيتيش اختي دابا، انت فتي شي حاجة سميتها اختي، ومعزتك زادت عندي دابا، ودابا تا عينيا نعطيهم لك. سمحي ليا بزاف بزاف. صافي اختي فاطمة والله الا مسامحة لك، واصلا المسامح كريم. عمي كيفاش عمي؟ ترى قدي قدك، انا الولاد باقي ما عنديش. تقولي لي الزواج ما مزوجوش. اش بغيتي؟ قالت لك ماما عطا معاك واحد الكيلو ديال الصوصيص تدوز الفلوس. سيري عند امك وقولي لا ما بقيناش كنديروا الكريدي. لا لا عمي راه قالت لك غتجيب لك الفلوس كامل. وبنتي راه منين بدا الفيلم وحنا كنتسالوكم، دابا الفيلم راه غيسالي. سيري الله يرضي عليك قولي امك تجيب لي الفلوس، ولا راه نولي ندخلك انت لداخل نقردك ونديرك saucisse. قالت لك امي عطاها ال saucisse تجيب لك فلوس. سيري تلعبي سيري. عافاك عمي راه كنبغي نديرو مع سباكيتي. بغيتي ديري ال saucisse مع السباكيتي؟ سمعنا بنتي نقول واحد الكلمات، شي كاع داكشي اللي كنتسالو لامك قولها الله يسامح، اخر مرة تجي عندي. سيري بحالك، سيري انت، سيري سيري انا غنبوق على امك. سيري سيري. والله الا قالت لك سباكيتي مع ال saucisse، حنا كنضربوا ال saucisse بالزيت العود. سيري كي داير. والله الا كنت عارفك كنلقاك هنايا. هاي على السفريطه تبرقي هنايا عاوتاني. هاي هاي هاي. اي عليكم نتوما بجوج، غمرتك ديك المرة جاية مصبناني، زيد انت تنشرني، هادشي اللي بقى. انتيا ما صدقتيش، انسانه خايبة انتيا، القلب ديالك كحل بحال جلابتك، ما عرفك كي دايرة. دابا نتوما كلكم لمتوني، انا راه ماشي نيتي خايبة، راه غير غرت منها حيت هي مزوجه وصافي، راه حتى انا بغيت نتزوج وندير وليداتي. والله يسهل عليك، ولكن ما تدويش على الناس خايب وتكذبي، حشومه. وراه ماشي اي حاجة كنقولها خايبة راه خارجه من قلبي، اما انا راه جيراني وعزاز عليا. انت هكا غادي تخسري الثقة ديال الناس، وانا اصلا انا خسرتي الثقة ديالي. سيري بعدي مني، بقى تعاودي لي والو، انا اصلا غنمشي للدوار. يلا دوري. اجي عبد العزيز، اجي نقول لك. يا ويلي هذا مالو. واسمعوني وبغيت نهضر معاكم، والمهم دابا جمعتكم كاملين باش نقول لاختي لمياء نطلب منها السماحة. سمحي لي يا اختي بزاف بزاف. ماشي مشكل اختي فاطمة، حنا راه عائلة وحده والمسامح كريم، وديك المرة هضرنا ما كاينلاش تعاودي تبدي الموضوع هنايا. لا اختي لمياء انا ظلمتك بزاف وجرحتك، وسمحي لي اختي بزاف، وبغيت نطلب حتى السماحة حتى من خويا محسن، سمحوا لي بزاف بزاف. ما عليك والو انت اختي فاطمة، المشكل ديال هاد الجاره اللي فوق مني هي اللي تتخسر ليا السمعة ديالي بسبب الغيرة. وصافي وطويو علينا هاد الصفحة هادي، حنا راه عائلة وحده، والله يخلينا ديما مجموعين. اللهم امين. اللهم امين يا ربي. وتا دابا خويا كاين عندي انت، وتزات عندي اختي لمياء. دقان انا ما نشوف شكون اللي كيدق. ريح ريح، انا نتكلف. سير تخلى. ايوا المسامحة نسيب. فين هي اختي لمياء؟ بغيت نسامح معاها. oui oui، انت فين غادا اختي؟ واش كتصحب راسك داخله الزريبه؟ لا خويا راه فهمت الموضوع غلط، انا جا عند جارتي لمياء بغيت نسامح معاها على سوء التفاهم اللي طرا بيناتنا. وانت سيري في حالك، هذيك راه اختي اللي كنتي كدوي عليها بالخيب وكتقولي عليها ديك الهضرة، وعاودني منك مرة اخرى نسمعك كتقولي عليها شي حاجة، والله تنرد اختي كلها صوصيط. لا دابا اختي لمياء راه عزيزه عليا وكنقرقب فوق منها شحال من مرة وشحال من حاجة، ولكن هي ظريفة. دابا جيت بغيت غير نتسامح معاها وصافي. دابا غتمشي في حالك وانا اللي غنبدا نتقرقب عليك. اخر مرة تدقي في هذا الباب هذا، تفهمنا؟ يلا دوري خلفه، سيري في حالك، سيري سيري سيري. مالك ما عمرك كنتي كتغاوش؟ ديك الجاره اللي فوق منكم صافي هنيتكم منها، عمرها باقا غتدق في هذا الباب، عمرها باقا تبرقق بك، عمرها تبقى مقابلاك صافي. والله الا نسيبي ما عليكش، هنيتينا منها. وكون كنت عارف بحال هكا كون جبتك شحال هادي. لا انت كون قلتيها لي شحال هادي والله تنهنيك منها بالله. بحال هاد الباس اللي نادو دايرين بحال دوك كيجي كريديو من عندنا وكيبغيوش يخلصوا، بحال هاد الماركة والله ما نكذب عليك. المهم شوفوا صافي نخرجوا من هاد الجو شوية، بغينا نشطو، بغينا ناكلو شي حاجة. واش كاين ميت صوبتو شي غدا شي عشا شي؟ ودابا نطيب لخويا شي حاجة لهلا يحوزك. الدريات ويلا تبعوني. سيري مرتي عزيزه وجدي لي شي حاجة مزيانه. تبارك الله. فريت واش حدايا زيد. اسمعني، عندي واحد الفكرة ناضيه غتنفعنا في المحل. oui اش بان لك ندخلو معنا السي عبد العزيز يولي يشوف لنا البهيمات من تما ونجيبو هنايا داكشي مقال. مرحبا. ياك ندخلو داكشي حتى كزرت. انت فهمتي. مرحبا بكم. لمياء مالك؟ بغيت نسولك محسن. سولي مالك، ياك ما كاين باس. دابا عرفتي المشكل اللي عندي يا محسن هو انني ما بقيتش تنولد، واش تقدر تخلى عليا شي نهار محسن؟ واش انت عطيتيني كلوتك هي باش عايش انا دابا وبغيتيني نسمح فيك؟ هادي راه ما كايناش. حيت انا هادشي وليت تنشوفو بزاف محسن، تيطلعوا ليا بزاف ديال les vidéos بحال هكا، بحال القصة ديالنا شحال من وحده تتكون ما تتولدش تتلقى راجلها تزوج عليها ولا خانها مع شي وحده ولا اي حاجة، وانا خفتك لا شي نهار انت تقول بغيتي الولاد. انا نفهمك واحد الحاجة، انا نهار بغيتك انتي، الولاد اللي باغي انا بغيتهم معاك انتي، الا ما كنتيش انتي راه ما عندي ما ندير بالولاد. وانت محسن باش غادي تواجه المجتمع؟ راه المجتمع ديالنا ما تيرحمش، غادي يشوفوك انت ما عندكش الولاد ويبداو يسولوك الناس، غادي تبدا تدور لك هاد الفكرة في راسك بزاف ديال المرات. المجتمع فاش غيعرفوا القصة ديالي انا وياك غيقولوا عطاك ربي احسن بنت الناس وما خاصكش تفرط فيها. صافي يا محسن الله يخليك ليا، انا غادي نبقى ديما نصلي ونطلب الله يعطينا شي وليد ولا بنيه على قبلك نتايا. اللهم امين. اللي غديري دابا هو غتخلينا نعسو، هذوك راه غدا في الصباح راهم غاديين. دابا عرفتي اش غادي دير محسن؟ غادي تنوض تجيب ليا كاس ديال الماء ومني ترجع غادي نعسو. واخا لالا. السلام عليكم والمسامحه. والله ما سخينا بكم، كون هي جلستوا معنا شوية زدتوا شي ايامات. حتى حنا راه كاع ما سخينا بكم، ولكن خصني ضروري نمشي للبلاد، والبهيمات خليتهم وخليت واحد الحمق هو اللي حاضيهم. المدام تقول لك خلي على الله وصافي. وانت بسبب المشاكل اللي وقعوا عرفنا شكون اللي معانا وشكون اللي ما معاناش، وشكون كيبغينا وشكون اللي ما كيبغيناش. والحمد لله غير ملي رجعت الامور بخير بيناتنا قبل ما نمشيو. لا اختي فاطمة هادشي راه ضروري تيكون في العائلات، المهم هو نحافظوا على الحب ديالنا. انا اختي لمياء دابا تعلمت انني خاصني نبدا نشوف عاد نبدا نحكم. اصلا راه اي عائلة كتعيش هاد المشاكل، خصنا نعرفوا غير كيفاش نخرجوا منها. المهم انا فرحان نسيبي كبر بيا وفوجت مزيان الصراحة، الله يخلي لي نسيبي. ضروري يا خويا عبد العزيز، هذا واجب. حتى حنا راه ملي غادي نجيو عندكم للبلاد غادي تطلعوا فينا، خصوصا اللبن. عبد العزيز يلا راه خصنا نمشيو. يلا نمشيو نلقاو شي كار دابا ولا ما نلقاوش. اختي فاطمة هكاكي بعدا واحد ال cadeau ديه معاك. شكرا. طريق السلامة. تهلات فيك، الله يحفظك. الله يخليك اختي لمياء. سلامه. تهلات فيك خويا، تهلا ليا في راسك الله يعاونك. اختي لمياء تهلا ليا في راسك الله يعاونك. يلا زيدي شوف نشوفوا شي كار واش نلقاو ولا ما نلقاوش. زيد تهلا ليا في راسك الله يعاونكم. والله ما سخيتش بختي والله. اصبر شوية بين ما تقاد لك الخدمة وغادي نمشيو عندهم ان شاء الله. ان شاء الله. يلا يلا قدي لي غير ساعة كنمشي للحمام. يلا سيدي.